يا ويل بسم الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. طيب يا أخوان، هذا الموقع أي شيء تشوفونه على الخاص على طول زي ما قلت لكم هاشتاج تويتر بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. قسما بالله مرعب مرعب مرعب. بسم الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم. تذكرون الكرسي هذا؟ قسما بالله لسه محله، هذا اللي تحرك. شوف من قوة التحريك ضرب الجدار. طبعا هنا يا اخوان كلها خفافيش كلها خفافيش. الآن وضع البيت جدا عادي جدا عادي. اخوان اي شي يجيني، عمو جاسم برا، ها اي شي يجيني جاسم برا بالسيارة. هذه قرصة منه والقبر. في غرفة ما دخلتها، دائما ادخلها انا. هذه طيب خليني اطلع. بسم الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أنا الظاهر إني دخلت بالمقلوب. أنا دائما أخش من هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة. في أحد؟ بسم الله.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نرجع للحمام. نرجع للحمام. في أحد؟ في أحد في المكان؟ في أحد في المكان يا أخوان؟ بسم الله. ايش هذا؟ بسم الله. معقول الحمامة سوت الصوت هذا؟ بسم الله يا اخوان ورب الكعبة، اصوات ما هي طبيعية. في احد في المكان؟ بسم الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خفافيش هذه وضعها خطير، وضعها غريب. هذه الغرفة فيها بلاء. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤود حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم.
حسبي الله ونعم الوكيل. قسما بالله يا اخواني كنت ارجع ريوس شقلبت بهذا. شوفوا ملابسي. حسبي الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. ايش تشوفون الخاص يا اخوان؟ ايش هذا الخاص؟ بسم الله بسم الله بسم الله. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض. من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله يا اخوان. انا بضطر يا اخوان اني امشي. بسم الله بسم الله. ايش الخبر هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.